السلام عليكم. كي دايرين؟ بخير، صحة لاباس، هانين. هنا عندنا 60 مترو، وهنا اللي غنصوروا لكم فيها 64 مترو. يا بسم الله، توكلنا على الله. هنا عندنا مع الدخلة كاينة بركة. هنا غنمشيو للصالون. صالون فيه 3 مترو على 5. والشميشة اللي ضاربة في الصالون دابا ضاربة الشمس ديال العشية. التوقيت ديال الشميشة اللي ضاربة 6، يعني 6 قل ثلث. هنا اون فاس معنا بلاصة الثلاجة، بلاصة ماكينة الصابون. وهنا عندنا الباركو. هذا بيت نعاس بالبلاكار. بيت الناس ديال الوليدات بالبلاكار. فيه 4 مترو على 4 مترو، هادي فيها 64 مترو. بقى ب45 مليون قابل للتفاوض. بيت ناس بالبلاكار، الكوزينة بالباركو. هنا عندنا الصالون فيه 3 مترو 20 على 5. هنا عندنا بركة اون فاس الصالون، وعندنا الحمام. والسلام عليكم.